السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي الطلبة في محاضرة جديدة من محاضرات الدوائر الكهربية. محاضرة اليوم هي استكمال لمحاضرة ثيفنين ثيرم، وهي المحاضرة رقم 21. وطبعا اليوم حنتناول فيها موضوع كيف نحسب R ثيفنين و V ثيفنين لما بيكون عندي dependent source. لذلك أنا قسمت هذه المحاضرة إلى محاضرتين حتى يسهل علينا تتبع هاي المواضيع. طبعا موضوع ثيفنين ثيرم باختصار شديد جدا انه انا بحول اي دائرة معقدة الى دائرة مكافئة تحتوي على فولتج سورس متصل على مقاومة على التوالي، وسميتها R ثيفنين و V ثيفنين نسبة الى العالم الذي وضع هذه النظرية. طبعا احنا في المحاضرة اللي فاتت حكينا انه في عندي انا تو كيسز، الكيس رقم 1 والكيس رقم 2. الكيس رقم 1 ما كانش فيها اي مشاكل لما بيكون في الدائرة فقط independent voltage source. فلما بدي احسب R ثيفنين بألغي كل الفولتج سورس وبحسب المقاومة المكافئة وهي بتكون R ثيفنين اللي انا بتعامل معها. المشكلة وين بتصير؟ لما بيكون انت عندك الكيس نمبر 2 if the network has dependent source، وهو طبعا لما بيكون ديبندنت فهو معتمد على إليمنت أخرى موجودة في الدائرة يمر فيها تيار أو مطبق عليها فارق جهد. إذا we turn off all independent source. إذا أغلقت جميع الاندبندنت سورس إذا تركت الدائرة dead بدون أي مصدر للطاقة، وبالتالي الديبندنت سورس في الحالة هذه وجودهم حيعمل إعاقة لشغلنا ومش هنقدر نتصرف. فلذلك الحل والأمثل لهذا الكلام اني انا بدي اروح استفيد من تطبيق جهد فرق جهد على التيرمينال، لانه احنا بنعرف من الدوائر اللي هي بتكون لينير انه المقاومة R اما انك تحسبها اما من خلال التوصيل على التوالي وعلى التوازي، او من خلال تطبيق فرق جهد وحساب التيار الذي ينتج. فبمجرد ما انت تطبق فرق جهد معلوم وليكن 1 فولت حتى نسهل العمليات الرياضية، فمهمتنا حتكون هي ايجاد قيمة التيار، وبالتالي المقاومة الثيفنين اللي انا بدور عليها هي في نوت على مين؟ على اي. اذا هذه الطريقة المثلى للتعامل مع الديبندنت سورس. وهيك لما انا بطبق فرق جهد انا بعمل عملية زي ما بيقولوا اكسايتيشن للسيركت، يعني طالما الدائرة انتزعت منها جميع الاندبندنت سورس فبدي اتعامل معاها من خلال اني بدي ابلاي فولتج سورس في نوت قيمته بتكون 1 فولت، وهذا بطبقه على التيرمينال. طبعا اذا كان في لود ريزيستنس بشيلها وبحط عندي فرق الجهد على التيرمينال، ومن ثم بدرس من خلال المش اناليسيز او النود اناليسيز قديش قيمة التيار اللي طالع في هذه الدائرة. بقسم في نوت على اي نوت، وفي نوت معلومة القيمة لأن أنا اللي حطيتها، اي هي اللي حسبتها، إذا قيمة المقاومة المكافئة حسبت بهاي الطريقة. الآن we may insert a current source. لو كانت الدائرة بالنسبة إلي التعامل معاها من خلال الكرنت سورس أسهل، لو أنا بدي أتعامل نود الأناليسيز فممكن أحط إيش كرنت سورس، إذا بتعامل مش أناليسيز بحط فولتج سورس حسب الدائرة اللي أنا بدي إياها. برضو نفس الشيء بفترض قيمة اي نوت بتساوي 1 أمبير، ومهمتي الآن إيجاد الفولتج عند اللي هو العقدة أو النود رقم A، وبمجرد ما أقسم الفولتج على التيار بيعطيني R ثيفنين. طبعا هذه الطريقة اللي احنا بدنا نستخدمها. يعني لو أنت عندك دائرة معقدة، خلينا نفترض أنه عندك أنت دائرة زي كأنها صندوق مغلق وبدك تعرف قيمة المقاومة، ما عندكاش اوم ميتر. إذا ما عندكاش اوم ميتر إيش بتعمل؟ بتروح بكل بساطة بتشتري بطارية قيمتها 1.5 فولت، ومن ثم بتحط الاميتر هنا وبتحسب قيمة التيار. قديش قيمة التيار طلع معك؟ طلع معك 1.5 مثلا امبير. اذا بتعرف انه الريزيستنس تبعت هذه الصندوق الاسود ايش بيساوي؟ بيساوي 1.5 على 1.5 بيعطيك 1 اوم. اذا هذا مقاومته 1 اوم. هذا بالضبط اللي احنا عملناه وين؟ في الدوائر اللي هي تحتوي على dependent voltage source. من هنا صار معك خيارين. two approaches will give the same results. إذا طبقت فرق الجهد أو إذا طبقت voltage source، وإذا طبقت current source، فالنتيجة واحدة. أنت مخير تختار الطريقة اللي بتسهل عليك الحل. طبعا هذا الكلام بيحتاج إلى مثال
او مثالين او اكثر حتى نستوعبه. فلنفترض انه انا عندي ثيفنين ايكويفالنت للسيركت اللي موجوده امامي. اول شيء انا مريحك من هنا، من وين؟ من اللود ريزيستنس. ما فيش عندك لود ريزيستنس. بدي اياك تركز على انك انت تحول هذه الدائره المعقده الى دائره بسيطه هي عباره عن موجب وسالب ومقاومه، والنقطه هذه هي A وهذه النقطه B. هذه بدي اياك تحسب لي R ثيفنين وبدي تحسب لي V ثيفنين بهذا الشكل. طيب الدائره تبعتي مكونه من شغلتين، من independent current source ويوجد لدي dependent voltage source. إذا نحن الآن في حالة الكيس رقم 2. لا يمكن إلا إنه أول شيء عشان أحسب الكرنت الار ثيفنين بدي بالريزيستنس، فبروح بايش بعمل؟ بلغي وجود الخمسة أمبير كرنت سورس، ويتبقى لدي في الدائرة مين؟ الديبندنت فولتج سورس والدائره هذه. طبعا الديبندنت فولتج سورس بيعتمد على مين؟ على في اكس، وفي اكس هنا طالما فيش عندي فولتج سورس معناته مش شغال، وبالتالي هذا مش شغال، هذا موجود ايش؟ مش فعال. وبالتالي التعامل مع هذه الدائره يجب ان يتم من خلال تطبيق فرق جهد على التيرمينال مقداره 1 فولت. وبالتالي to find R Thevenin we set the independent source equal to 0. هذا هو. وبالتالي كأننا تخلصت منه، وبالتالي أصبحت الدائرة بدون هذا وجوده. ولكن we leave the dependent source alone، بنخليه زي ما هو، ما بنقدرش نتخلص منه. we excite the network with a voltage source connected at the terminal، وخلينا نختار قيمته 1 فولت. 1 فولت بتريحني في عملية الحسابات الرياضية. طيب إذا الدائرة بتصير بهذا الشكل بعد ما أنا رسمتها، وهذا طبعا مهم جدا انك ترسمها مرة ثانية عشان ايش؟ تعرف ايش اللي بدك تعمله. الان لاحظ انه الكرنت سورس تم التخلص منه، الأربعة أوم والأربعة أوم زي ما هي، الاثنين أوم والاثنين أوم، والفولتج ديبندنت سورس موجود، وكل شيء زي ما هو. اللي اختلف علينا ان انا طبقت 1 فولت على التيرمينال. هذا ال1 فولت ارسل تيار مقداره اي نوت. قيمة التيار اي نوت بتعتمد على المقاومة اللي هي ار ان تبعت السيركت. لقيتها انا مهمتي الان مش احسب ار، بدي احسب الاي. اذا طلعت قيمه الاي بطبق في القانون هذا، بجيب ايش؟ بجيب قيمه ار ثيفنين. طيب الان واضح جدا انه انا من الانسب اني احسب قيمه التيار. طب انو تيار انا بدي اياه؟ عندك اي 1 واي 2 واي 3. لقيتها اي نوت حقيقه ايش بيساوي؟ بيساوي سالب اي 3. اذا نحن هنا بصدد ايش؟ انه اي نوت اللي انا بدور عليها ايش بتساوي؟ سالب اي 3. اذا انا بدي اسعى الان اني اجيب اي 3، ومش مهم لو ما جبتش اي 1 واي 2، لكن اذا كانوا لازمين بدي احسبهم. بس انا لاحظ هنا من التسميه هذه انه اي 3 بتساوي سالب اي نوت، لذلك بروح بطبق our goal is to find I naught through the terminal، وانا صرت عارف انه I naught هذه اللي انا بدي اجيبها هي في الحقيقة I 3 بالسالب. طيب اول شيء بطبق المش اناليسيز لللوب رقم 1، بعدين بطبق المش اناليسيز رقم 2 والمش اناليسيز لللوب رقم 3. وكما تعودنا اعتبرها هذه مراجعة. هنا الاي 1 في الاثنين ناقص 2 في اي 2، وفي عندك ناقص 2 في اكس. هذه بتطلع معك اللي هي المعادلة اللي احنا بدنا اياها. اذا ناقص 2 في اكس زائد 2 اي 1 ناقص اي 2 بيساوي 0. قسم المعادلة على 2 وخذ لي في اكس على الطرف الثاني، فاصبحت في اكس بتساوي اي 1 ناقص اي 2. اذا هذه معادلة مهمة جدا، انه الفي اكس هذه بتساوي اي 1 ناقص اي 2 اللي هو المش كرنت رقم 1 ناقص المش كرنت رقم 2. احنا ممكن نلاقي برضو علاقة تانية للفي اكس من خلال الأربع اوم ريزيستنس اللي بمر فيها تيار اي 2. اذا انت اطلعت على التيار اي 2، في الحقيقة التيار اي 2 كيف طالع؟ في هذا الاتجاه. اذا برضو مراجعة لك الان التيار في حالة الفولتج رايز، في حالة الايش؟ الفولتج رايز طالع من السالب الى الموجب. لذلك البولاريتي تبعت الأربعة في الاي 2 ايش حتكون؟ سالب. اذا الفي اكس حتعطيني قيمة سالب 4 اي 2. لذلك عندي صار قيمة جديدة للفي اكس اللي هي سالب 4 اي 2، وهذه طبعا برضو بتساوي اي 2 ناقص ايش؟ ناقص اي 1. طيب الان بنستنتج من هذا الكلام
انه لو انت وديت الاي 2 هذا على الطرف الثاني، مزبوط ولا لا؟ صارت بالموجب، فصارت 3 بالسالب اي 2 بتساوي اي 1. هذه العلاقة اللي بتربط اي 1 مع اي 2. لكن لعند الان نحن لازلنا بحاجة الى ايش؟ الى الوصول الى اي 3. طيب خلينا نطبق في المش رقم 2. التيار هنا بمر مع عقارب الساعة والان بدك تنسى اللي هي الفي اكس، احنا بنتعاملش مع الفي اكس، وانسى البولاريتي تبعت الفي اكس. انت بتتعامل مع التيار انت اللي افترضته. طالما انت اللي افترضته انه يمر في هذا الاتجاه، فبدك تفترض انه يمر من وين؟ من الهاي الى اللو. اذا في حالة الاتجاه هذا للتيار اللي انت فرضته، فهو في حالة الفولتج دروب، لذلك بيكون 4 اي 2. بينما بالنسبة لل2 اوم، فانت بتطلع على التيار اي 2، اي 2 بمر من الهاي الى اللو برضه في اتجاه الفولتج دروب، فبيكون اي 2 في 2. اما بالنسبة للاي 1، مين اللي بيحدد الهاي واللو؟ اللي هو اي 2، لانك بتتعامل مع المش رقم 2. فبالنسبة لاي 1 بمر في عكس اتجاه اي 2، فبيكون سالب 2 اي 1. وانت طبعا هذا الكلام اتدربت عليه كثير وصرت عارفه بالخبرة. لذلك اي 2 في 6 بالموجب ناقص 6 في اي 3. وهذه بتعطي لك المعادلة الجديدة. جمع الاي 2 مع بعض. اذا انت عندك 4 اي 2 و2 اي 2 هي صاروا كام؟ 6 مع 6 اي 2 هي صاروا 12، والباقي واضح انه ناقص 2 اي 1 زائد 12 اي 2 ناقص 6 اي 3. طبعا انت بامكانك تقسم على 2، فبتطلع معك معادلة سيمبل. ظهرت لدي 3 اي 3، وطبعا هذه اللي انا بدي اوصل لها، ولكن لازلت بحاجة الى معادلة اخرى لانه عندي 3 مجاهيل اي 1 واي 2 واي 3، فبدي اتعامل مع المش رقم 3. المش رقم 3 حتعطي لك معادلة فيري سيمبل زي ما انت عارف. الستة اي 3 بالموجب ناقص 6 اي 2 زائد 6 زائد 2 اي 3، وهاي طبعا موجب 1 بيساوي 0. بنبسط هذه المعادلة. 6 اي 3 6 اي 3 و2 اي 3 بعطيك 8 ناقص 6 اي 2 زائد 1 بيساوي ايش؟ هذه المعادلة الثالثة بيساوي سالب 1. الآن أنا لو بدي أجي أحل هذه المعادلة إيش بعمل؟ بعوض من اي 1 بيساوي سالب اي 2، فبتخلص من ايش؟ من اي 1 هنا، وايش بحط مكانها؟ موجب اي 3 3 اي 2 و3 موجب 3 اي 2 وكمان 3 اي 2، صارت ايش هذه كلها؟ صارت 9 اي 2. اذا 9 اي 2 ناقص 3 اي 3 وناقص 6 اي 2 زائد 8 اي 3، هذول بيساوي ايش؟ بيساوي سالب 1. اذا لو انت اجيت للتسعة والثلاثة وقسمتهم على 3، ايش بصير عندك؟ بصير عندك 3 اي 2 3 اي 2 ناقص اي 3. اضرب هذه في 2 بتصير هذه 6 وهذه 2 بيروحوا مع بعض، وهذه مع هذه بتتعاملهم مع بعض، بيساوي ايش؟ بيساوي سالب 1. في النهاية بتطلع معك قيمة اي 3 اللي انت بتدور عليها هي بتساوي سالب سدس امبير. طبعا طالما انا جبت اي 3 معناته انا وصلت للحل. اي 1 واي 2 مش كتير انا معني فيهم، فمعناته اي نوت بتساوي سالب اي 3 بتساوي سدس لانها بالموجب، لانها عكس الثانيه. فبتصير عندك الثيفنين ريزيستنس ايش بتساوي؟ 1 على اي نوت، 1 على 1 على 6 بتعطينا 6 اوم. اذا هذه المهمه اللي احنا حسبنا فيها مين؟ حسبنا فيها ار ثيفنين، هذه كانت 6 اوم. اذا هذه بتساوي 6 اوم. طيب هل احنا خلصنا؟ لا ما خلصناش، بدنا نعيد الكره مره ثانيه ونحسب الفي ثيفنين. لما نجي نحسب الفي ثيفنين بدنا نرجع للدائره الاصليه. الاصليه طبعا رجع الكرنت سورس ورجعت كل الدائره تبعتي، وهذه رجعت ايش؟ اوبن سيركت. الان نحن نبحث عن الفولتج في ثيفنين. في ثيفنين اصلا ايش بيساوي؟ الفي ثيفنين بيساوي الفي اوبن سيركت. هاي الاوبن سيركت تبعتي. اذا اذا كان انا اعتبرت هذا النود، هذا الايرث، هذا الريفرنس نود، فالفي او سي
اللي هي هذه النقطة اللي هي بتساوي ايش؟ بتساوي في ثيفنين، بتساوي الفي ثيفنين. والفي ثيفنين حقيقة هي جهد العقدة هاي. ليش؟ لأنه هذه اوبن سيركت، وبالتالي التيار مش حيمر هنا طالما اوبن سيركت. التيار وين حيمر؟ حيمر في الدائرة هذه كلها ما عدا الريزيستنس، وبالتالي هذا بتعتبره كأنه سلك توصيل. هذا السلك التوصيل جهده يساوي جهد هاي النقطة. طيب هلقيتها في ثيفنين هاي ايش بتساوي؟ بتساوي 6 في مين؟ في اي 2. صح ولا لا؟ 6 في اي 2. اذا انت بدك تحسب اي 2، ودائما لما تشتغل بالطريقه هذه بدي اياك تكون عارف لوين رايح. احنا لقيتها كل هدفنا نحسب في ثيفنين. في ثيفنين اللي هي الجهد الاوبن سيركت. الاوبن سيركت تبعتي هذه هي جهد العقده هذه، وجهد العقده هذه يحسب من طريق 6 اي 2. طيب مهمتنا نجيب الاي 2. هل انت معني في اي 1 ولا اي 2 ولا اي 3؟ لا، احنا معنيين في ايش؟ في اي 2. طيب عشان نوصل لاي 2 بدي استخدم المش اناليسيس مره ثانيه، وهذا تمرين لكم على المش اناليسيس. اللوب رقم 1 اوتوماتيك ايش بتقول لك؟ بتقول لك انه اي 1 بيساوي 5 امبير. طيب اذا نستنتج من ذلك انه لوب 1 اوتوماتيك بتعطي لك الكرنت سورس 5 امبير. نيجي للمش رقم 3. المش رقم 3 ايش في عندك هنا؟ عندك مقاومه بمر فيها تيارين، وعندك ديبندنت فولتج سورس. اوتوماتيك كما فعلنا في الشريحه اللي فاتت 2 اي 3 ناقص اي 2 ناقص 2 في اكس. فهذه بتعطي لك المعادله اللطيفه هذه، بتقسم على 2 فبتعطي لك في اكس بتساوي اي 3 ناقص اي 2. اوكي، هلقيتها الفي اكس مره ثانيه. في الفي اكس مره ثانيه انتبه معايا، بدي اياك تركز شويه هان. يمكن انت الان التبس عليك الامر، لانه اللي فات ما كانش هذه الدائره موجوده، هذه ما كانش موجوده، لغيناها. هلقيتها المقاومه هذه بمر فيها تيارين. التيار الاول اسمه اي 2 في اتجاه الفولتج رايز، والتيار الثاني اي 1 بمر في اتجاه الفولتج دروب. اذا في الحاله هذه قيمه الفي اكس تبعتك هذه ايش بتساوي؟ الفي اكس بتساوي 4 مين الموجب؟ اي 1 ناقص اي 2. 4 ناقص اي 1 ناقص اي 2. ليش اي 1 بالموجب؟ لانه الاي 1 هو اللي نازل في اتجاه الفولتج دروب بالنسبه للبولاريتيز، اما اي 2 فهو رايح في اتجاه الفولتج رايز. وهذا الكلام اخذناه في الوحده الاولى من هذا الشابتر، من هذا المقرر. لذلك المعادله الثانيه تبعتك هي بتصير في اكس بتساوي 4 اي 1 ناقص اي 2. وبدي اياك لما تيجي تطلع على المحاضره وتدرس مره ثانيه بدي اياك تتامل في هذا الكلام، لانه هذا الكلام ممكن يلخبطنا وما نعرفش ليش نحط. كل شيء موجود هنا من المعادلات له قواعد وله اسس وله شروط وله اصطلاحات. لما نيجي نتكلم على المعادله رقم 6 خلصناها. الان بامكانك انك تساوي هذه مع هذه وتحصل على علاقه جديده، لكن انا مباشره بدي انتقل الى اللوب رقم 2. واللوب رقم 2 حنتعامل فيها مع مين؟ مع المقاومات حسب اتجاه التيار اي 2. مرة ثانية سيبك من البولاريتيز تاعت الفي اكس. هذه الفي اكس كانت موجودة لهدف اللي هو التعامل مع مين؟ مع الديبندنت كارنت سورس. الان التيار اي 2 بالنسبة للأربعة اوم هو عبارة عن ايش؟ مع عقارب الساعة. اذا 4 في اي 2 ناقص 4 في اي 1 زائد 2 في اي 2 ناقص 2 في اي 3، وخذ كمان ايضا 6 اي 2. هذه بدي اياك تكون متأني فيها كثير، لانه هي اللي بتحكم لك المعادله تبعتك. اذا صار عندك انت كم مقاومه هنا 4 و2 و6 10 و2 12. 12 في اتجاه اي 2 ناقص اي 1 في 4 ناقص كام؟ اي 2 في اي 3. هذا هي. بمجرد ما تطلع على المعادله هذه ممكن تقسمها على 2 وتحصل على معادله ابسط، ولكن انا بدي اترك لك هدول المعادلات تحلهم مع بعض عشان تطلع مين؟ تطلع قيمة اي 2. ليش بدي اي 2؟ لان لو ضربتها في 6 بتطلع لي مين؟ الفي ثيفنين. اذا اي 2 حتطلع معك 10 على 3
خد وقتك واحسبهم وطلع هذه المعادلة بكل سهولة بتقدر تطلعها. الآن طالما حسبت انت اي 2 زي ما حكيت لك، اصبحت الفي ثيفنين بتساوي الفي اوبن سورس بتساوي 6 اي 2 بتساوي 20. اذا صارت الدائرة المكافئة تبعتك 20 فولت و6 و6 اوم تستبدل كل هذه. وبالتالي لو حطيت هنا ايش ما تحط من اللود ريزيستنس تستطيع انك تحسب الاي لود والفي لود المطبق على مين؟ على هاي الدائرة بمعلومية اللي هو الدائرة ثيفنين المكافئ. انتقل الى مثال اخر حتى نقدر نفهم كل الحيثيات اللي تتعلق بثيفنين ثيورم. وفي هذا المثال اللي هو رقم 4.10 تحتوي الدائرة المطلوب تحويلها الى ثيفنين ايكويفالنت سيركت الى مقاومتين وديبندنت كارنت سورس. الدائرة هذه لا تحتوي على independent current source او independent voltage source. في الحالة هذه لما بيكونش فيها independent انت فقط مطلوب منك تحسب الايش الار ثيفنين، لانه ما فيش إلها في ثيفنين. اوكي، لانه فيش عندك dependent independent باور سورس. طيب اذا احنا مهمتنا الان اني اجيب الار ثيفنين، وعشان اجيب الار ثيفنين لا خيار لدي الا اني اطبق فولتج سورس او كرنت سورس. في الحالة هذه انا بدي اطبق كرنت سورس مقداره 1 امبير، عشان بدي اتعامل من خلال النود الاناليسيز عشان احسب الفي نوت. الفي نوت اللي هي جهد العقدة. هاي خلينا نشوف مع بعض كيف بدنا نكمل هذا الكلام. إذا the circuit contain 2 ohm resistance in parallel with 4 ohm resistance, there is in turn in parallel both of them are in parallel with the dependent current source. It is important to know that there is no independent source. هذا المثال له هدف معين، إنه لما بيكون عندك no independent source we must excite the circuit with external power source. In addition, when you have no independent source you will not have to find the value of V Thevenin، لأنه ما فيش عندي value ل V Thevenin لأنها بتعتمد على مين؟ على ال independent voltage source أو ال independent current source. You will only have to find R Thevenin. طيب إذا نحن الآن بصدد إنه نحسب مين؟ ال R Thevenin، وبالتالي بدي أروح أفترض current source مقداره 1 أمبير، ومن ثم احسب باستخدام النود الاناليسيز وبدنا نحسب ايش؟ الفولتج سورس. خلينا نشوف هذا الكلام كيف بده يصير. خد بالك معايا، طبقت على التيرمينال تبعتي ايش طبقت كرنت سورس. هذا الكرنت سورس طبعا بيلزمني اني احدد الفي اوبن سيركت، هذا هو اسف الفي نوت، وهذا الريفرنس نوت، وهذه للنود كلهم واحدة، هدول كلهم واحدة وهدول كلهم واحدة. إذا أول خطوة بدي إياها، بدي أحدد اتجاه التيارات تبعتي. في عندي التيار الطالع، تيار نازل، تيار نازل، تيار نازل. طبعا لاحظ هنا إنه أي إكس في اتجاه الصعود، التيار الأزرق في اتجاه الهبوط، إذا أي إكس بيساوي سالب هذا التيار. بدل ما أسميهم أي نوت وأي 1 وأي 2 وأي 3 أعطيتكم إياهم بالألوان. وهذا للتوضيح. الآن بدك تحسب انت قيمة التيار هذا اللي ماشي بالفرع، هذا بيساوي ايش؟ 2 اي اكس، صح ولا لا؟ اما بالنسبة للتيار باللون الاخضر هو في نوت ناقص 0 على 4، وهذا عبارة عن في نوت على 2، وهذا ايش؟ هذا ماشي في الاتجاه المعاكس. اذا هدول التيارات الثلاثة بيساوي مين؟ بيساوي التيار الاحمر. بمعنى ذلك اني انا ممكن اكتب المعادلة كالتالي: 2 اي اكس زائد في نوت على 4 زائد في نوت على 2 يساوي 1 امبير. مش انا فرضت 1 امبير لكن خليته ايش؟ ناقص 1 بيساوي 0، معادله صفريه. الان الاي اكس هذا ايش بتساوي؟ بتساوي سالب مين؟ الازرق. الازرق هذا ايش بيساوي؟ في نوت على 2، صار سالب في نوت على 2. اذا سالب في نوت على 2. اوكي، لانه الاي اكس من وين طالع؟ طالع من هنا، من الريفرنس نود رايح لمين؟ للفي نوت. فبعوض في المعادلة مكان الاي اكس بحط سالب في نوت على 2، بختصر الاثنين مع الاثنين،
وبوحد المقامات وبجمع المقادير. ناقص واحد زائد ربع زائد يعني واحد سالب واحد زائد 3/4 بيعطيني ربع. والفي نوت في الحالة هذه ايش بتساوي؟ واحد على ربع بالسالب تعطيني -4. ممتاز جدا. اذا جهد النقطة A هذه -4 فولت. اذا الريزيستنس تبعتك ايش بتساوي؟ بتساوي -4 تقسيم مين؟ تقسيم واحد. هذا بتعطي لك -4 اللي هي الريزيستنس. اذا الريزيستنس ثيفن الريزيستنس تساوي -4. طبعا هذه القيمة المكافئة للريزيستنس، والقيمة بالسالب هذه تعني ان السيركت الاصلية تبعتك بالريزيستنس مع الكرنت سورس الديبندنت كرنت سورس سبلاينج باور. ايش معنى سبلاينج باور؟ يعني بزودوا التيرمينال هذه بالطاقة وليست مستنفذة او مستنزفة للطاقة. اذا كانت طلعت بالسالب معناته هي بتزود ايش؟ بالطاقة. اذا the negative value of the resistance tells us that the circuit through the dependent source is supplying power. وهذا الكلام برضه اخذتوه انتم في الشابتر الاول. اوكي. الان في عندي انا مثال اخر. هذا المثال برضه بضيف مهاراتكم العديد من الامكانيات. ولاحظ اني انا جبت التو تيرمينال A و B في نص السيركت، وطلبت منكم تحسبوا السيركت المكافئة اللي هي ثيفنين سيركت. ومرة ثانية هذه الدائرة تحتوي على اندبندنت وديبندنت، والديبندنت 4 في نوت، والأربعة في نوت مطبق على المين؟ على 10 كيلو اوم ريزيستنس. طيب الآن أنا عندي السيركت هاي، فبدي أحسب الفولتج سورس، بدي أحسب في ثيفنين وبدي أحسب الار ثيفنين. فخلينا في البداية أحدد الخيارات تبعتي. طبعا الفي ثيفنين لو أنا اعتبرت هذا هو النود تبعتي، فالفي ثيفنين وين؟ اللي هي قيمة الجهد عند العقدة A. هذه هي الفي ثيفنين تبعتي. إذا أنت مطلوب منك تحسب إيش؟ في ثيفنين اللي هي هنا. لأنه المقاومات معطاة لك بالكيلو أوم، فإيش بدك تعمل؟ بدك تتعامل مع التيارات على أساس إنها بالملي أمبير. بدل ما تقول 4000 أو 10000 أو 20000 أوم، فأنت في النهاية لو ضربت الكيلو أوم في الملي أمبير بيعطي لك الجهد بالفولت، والتيار اللي بيطلع معك في هذه الحسابات بيطلع بالملي إيش؟ بالملي أمبير. إحنا الآن بدنا نطبق قانون المش أناليسيز، وبدي أفترض إني أنا بتحرك في هذا الاتجاه، وفي عندي تيار واحد اسمه اي، لانه فيش عندي غير ايش؟ 1 مش. فالتيار اللي بمر فيه الفرق هذا كله ايش بيساوي؟ -70 زائد 10 زائد 20 في اي زائد ايش؟ زائد 4 في نوت بيساوي 0. تبع معايا حتلاقي فعلا هذا الكلام تبعك هو هذا اللي احنا بنتكلم عليه. الان الفي نوت هذه مش مجهول، هي في الحقيقة قيمة معروفة، وهي 10 مضروبة في اي، صح ولا لا؟ لانه الاي انا افترضتها كيف ماشية في هذا الاتجاه، والاي لاحظ انها ماشية من الفولتج هاي الى الفولتج لو، فولتج دروب، وبالتالي الاي في 10 تعطي لك الفي نوت. اذا الفي نوت حقيقة بتساوي 10 اي. اذا صارت عندك معادلة واحدة من مجهول واحد، اذا تستطيع انك تحسب قيمة مين؟ قيمة الاي، وبالتالي الاي تبعتك بتساوي 1 ملي امبير، لانه احنا افترضناها بالايش؟ بالملي امبير. الان طالما حسبت انا الاي بتساوي 1 ملي امبير اللي مر في السيركت هذه، مطلوب مني احسب النود فولتج اللي هو في ثيفنين اللي هو هان. فبروح بطبق المش اناليسيز على مين؟ على اللوب اللي على الشمال، هذه السيركت، وبدي افترض انه هذه العقدة جهدها هو 0، وهذه في ثيفنين، وهذه 70، وهذه اللي عليها في نوت. فبرسم الدائرة مرة ثانية بهذا الشكل. فبصير عندك واضح جدا انه انت بامكانك تستخدم اللوب هذه اللي هي على اليمين، او تستخدم اللوب هذه، كلاهما زي بعض بغير شيء. هذه فيها في نوت وهذه فيها في نوت،
هذه فيها في ثيفنين. اذا انت الان انت معني في مين؟ في في ثيفنين، فبدك تعمل معادله يكون فيها ايش؟ في ثيفنين. فبتصير عندك ناقص 70، وهذا التيار الاحمر هذا مين هو؟ هذا 1 ملي امبير صار، لانك انت حسبته قبل شويه، مزبوط ولا لا؟ هل لقيتها 1 في 10، 1 في 10 ما زائد ايش؟ زائد في ثيفنين بيساوي صفر. اذا هذه المعادله تبعتك ناقص 70 زائد 10 في اي زائد في ثيفنين بيساوي ايش؟ صفر. لما بتعوض عن ايش بصير؟ سالب 60. اذا في ثيفنين ايش بتساوي؟ 60 فولت. فيري سمبل. اذا هذا الجهد هنا 60 فولت. هل خلصنا من مين؟ من ايجاد قيمه الفي ثيفنين. اذا انا الان مطلوب مني ايش احسب؟ مطلوب مني احسب ار ثيفنين. هل لقيتها اول خطوه بعملها بتخلص من هذه وبرسم الدائره مره ثانيه. اذا هاي الباور سورس انا تخلصت منه، واصبح نقلت المقاومه اللي هي الفي نوت نزلتها هنا، ونقلت هذه المقاومه ونزلتها هنا. كل هذا الكلام ليش؟ عشان بس تشوف البولاريتيز المختلفه لمين؟ للدائره. وهم في الحقيقه على التوازي، لانك انت طبقت فولتج سورس هذا اللي باللون الاحمر، هذا انت طبقته بقيمته 1 فولت، وانت مضطر تعمل هيك دائما وابدا لما يكون عندك ديبندنت باور سبلاي. هلقيت لما صار عندك الدائره هذه بدك تحسب مين؟ بدك تحسب الريزيستنس. فعشان تحسب الريزيستنس انت بتطبق 1 فولت وبدك تحسب قيمه التيار. قيمه التيار اللي انت بدك اياها هي مين؟ هي التيار اي 2. التيار اي 2 مظبوط ولا لا؟ التيار اللي طالع من هذا الباور سورس فولتج سورس على التيار اي 2 بيعطي لك قيمه الريزيستنس الكليه. طيب اي 2 ايش بيساوي؟ بيساوي التيار اي 3 زائد التيار اي 1. واخد بالك؟ طيب اول معادله بعملها اني انا بطبق مين؟ المش اناليسيز على السيركت اللي على اليمين. فايش بتكون عندك هنا؟ سالب 1 زائد 20 اي 1 زائد 4 في نوت. اذا بيعطي لك المعادله التاليه زي ما انت حكيت: سالب 1 زائد 20 اي نو ايش 1 زائد 4 اي نوت. هل ظهرت عندك ايش؟ في نوت. هل قيمه الفي نوت اللي ظهرت عندك هي على التوازي مع مين؟ مع الباور سورس. لو انت طلعت على هذه النقطه وهذه النقطه وهذه النقطه وهذه العقده، هدول على التوازي، وبالتالي الجهد اللي هنا هو نفسه الجهد اللي هنا. طب انت الجهد اللي هنا قديش قلته؟ 1 فولت. اذا هنا يوجد 1 فولت، ولكن لانه البولاريتيز هذه هي موجب وهي سالب، هنا هي سالب وهنا هي موجب، فاذا الفي نوت تبعتك ايش بتساوي؟ بتساوي سالب 1. لذلك بعوض عن الأربعة في نوت بتصير سالب 4، وهذه بتعطي لك قيمة اي 1 لأنها بتساوي ربع ملي أمبير. هذه قيمة اي 1. والتيار صغير جدا. ليش؟ لأنه الفولتج سورس تبعي أنا اخترته صغير جدا 1. الآن حسبنا احنا قيمة التيار اي 1. أما بالنسبة لقيمة التيار اي 2 اسف، قيمه التيار اي 3، لانه اي 2 ايش بتساوي؟ اي 1 زائد اي 3. فقيمه التيار اي 3 كيف بجيبه؟ انا عندي فرق الجهد وعندي مين؟ المقاومه. اللي التيار هذا بمر في هذا الفرع، هذا التيار مين المسؤول عنه؟ مسؤول عنه اللي هو اي 3. ايش بيساوي؟ فرق الجهد اللي هو 1 فولت لانه على التوازي. فقيمه التيار اي 3 ايش بيساوي؟ فرق الجهد اللي هو في نو اللي هو في 1 على مين؟ على 10. والتيار بيطلع معايا 1 على 10. هذا بالنسبة لمين؟ بالنسبة لآي 3. إذا صار عندك عشر زائد ربع بيعطينا قيمة التيار آي 2 اللي هي بتعطي لك 1 من 10 زائد ربع بيعطيك 35% ملي أمبير. طالما عرفت قديش قيمة التيار آي 2 اللي هو كنا بنحسبه هذا، فبتقسم الفولتج سورس على التيار آي 2 بيعطي لك الآر ثيفنين. هيك انت بتكون حسبت الفولتج ثيفنين وحسبت مين؟ حسبت الار ثيفنين. اعتقد انه الامثله الثلاثه هدول بيعطوا لك تشكيله واسعه جدا بحيث انك تستطيع حل المسائل والتمارين الموجوده امامك، اغلبها شبيهه باللي انت حليته قبل هيك.
طبعا نلتقي في المحاضرة القادمة مع نورتن أناليسيز، وحتى ذلك الوقت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.